السلام عليكم ورحمة الله، جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس. جماعة، هاد المرة ان شاء الله جيناكم ب appartement F2 نبيعو فيها في البرقوقة، بورمل، ولاية جيجل. Bon، عندك راهي في ال deuxième étage، مساحتها الإجمالية 60 متر مربع. فيما يخص الوثائق تاعها، راهي عندها عقد عرفي، عقد عرفي. هاد l'appartement جماعة راهي وسط بورمل، كل المرافق الضرورية كما تشوفوا فيها متوفرة. عندك la pharmacie، عندك supérette، عندك بزاف حاجات، حتى ال quartier جماعة وراه نظيف، الله يبارك، ال quartier راه نقي ما شاء الله تبارك الرحمن. فيما يخص la finition تاعها، كيما حكونا جماعة، راهي semi-finie وراهي en même temps على عاتق ال promoteur يفيني la cage des escaliers و même temps الحيز الخارجي، يعني واسمو الشغل la promotion من برا، الشغل هذه على عاتقه، هو اللي حيفينيها. عندك électricité، عندك الغاز، عندك الماء bien sûr، وعندها واجهة رئيسية على الطريق جماعة. Pour le prix تاعها، كيما حكينا جماعة، 380، راح يكون سعر قابل للتفاوض ان شاء الله. يهمو امر تاع هذا العقار جماعة يتواصل معنا ان شاء الله. خلينا التليفون، رقم الهاتف في الفيديو، يجي يعاين هذا العقار ولا فيها مكتوب ان شاء الله، ربي ان شاء الله راح يسرو. تهلاو في رواحكم جماعة ومرحبا بكم دائما مع Promotion Immobilier.